عم مجاهد انت ظالمني. I've abandoned my child. ورحمة ابويا انت ظالمني. I've abandoned my boy. بايديه اللي انت بنيته مع ابويا طوبة طوبة. هنتكلم في الحلقة دي عن شرح الفيلم كله وعن كل النظريات اللي طلعت عليه والإسقاطات والرمزيات كلها اللي فيه، وهنحاول نجاوب على كل الأسئلة، والأهم هنحاول نفسر النهاية اللي اتسابت مفتوحة. عايزك تركز معايا جدا ويلا بينا نبدأ. Tiene buen corazón. No creo que sobreviva usted mucho tiempo. الفيلم بيبدأ بمكان افتراضي وهو عبارة عن سجن عمودي أو سجن بالطول. السجن ده ممكن نشبهه ببير عميق جدا. البير ده متقسم طبقات أو أدوار، كل دور فيه أوضة فيها فردين أو مسجونين. في ميعاد محدد كل يوم بتنزل صينية مليانة أكل من أول دور لحد آخر دور. فطبيعي لو أنت في أول دور أو في الأدوار الأولى هتاكل كل اللي أنت عايزه وفوق طاقتك كمان. بالعكس بقى، على ما الصينية دي تنزل للأدوار اللي تحت بتبقى اتنسفت على الآخر. فطبيعي إن كل ما تنزل تحت في الأدوار كل ما فرصتك في النجاة بتقل. التركاية بقى في إيه؟ التركاية إن ترتيب الأوض ده بيتغير كل شهر بشكل عشوائي. يعني ممكن أول شهر تلاقي نفسك مثلا في الأوضة رقم 6، الشهر اللي بعده تلاقي نفسك في أوضة ترتيبها 106. فالتغيير المفاجئ في ترتيب الأدوار ده بيؤدي بالتبعية تغيير رهيب في الشخصية. وهنا بيبان خوف الإنسان الأكبر وغريزته الأساسية، ألا وهي غريزة البقاء، وإزاي ممكن أي بني آدم يتخلى عن مبادئه في سبيل بس إن هو ينجو. كلنا عندنا مبادئ وقيم متمسكين بيها، بس كم واحد فينا اختبر مبادئه دي؟ كم واحد فينا اتحط في موقف خلاه يشك أو يتخلى عن مبادئه دي؟ دي من أكتر النقط اللي عجبتني في الفيلم، واللي إن شاء الله هنتكلم عنها أكتر في الجزئية اللي فيها حرق. من بداية الفيلم هتقدر تفهم قصته وتستنتج الإسقاط الواضح اللي فيه، ألا هو الإسقاط على الرأسمالية والطبقية، وإزاي إن في كل مجتمع طبقات غنية شديدة البذخ، مرورا لحد ما نوصل بالطبقات المعدومة اللي بتحارب على قوت يومها واللي بتعيش فتات فتات اللي بتبقى من الطبقات العليا. التركيز الرئيسي في الفيلم هو على الأفراد أو المواطنين وتعاملهم مع بعض، وإزاي كل واحد فيهم بيستخدم مقدار القوة أو السلطة اللي بيمتلكها، مش التركيز على الأنظمة أو الحكومات. وده بالظبط اللي قاله مخرج الفيلم اللي مش عارف انطق اسمه لما اتسأل عن ايه هي اهداف الاداره المسؤوله عن السجن ده. رد بالظبط قال ان دي ماينر ايشيو او مشكله ثانويه، الاهم في الفيلم هو كيفيه التعامل المواطنين او الافراد مع بعضهم. هل كل واحد هيستمر انه يحاول يحمي نفسه من غير ما يفكر في التاني ونسيب النظام يتحكم فيه بسهوله؟ وبيقول كمان ان الفيلم عباره عن نقد ذاتي للمجتمع، وانه ملوش اي حق في انه يواجه الناس ازاي يتصرفوا. الفيلم مجرد كشف وتعرية لفساد المجتمع من غير لا تنظير ولا فرض رأي. فيلم ذا بلاتفورم هو من أكتر الأفلام اللي شدتني من أول الفيلم لآخر الفيلم. فكرته من أكتر الأفلام المبتكرة والغير تقليدية اللي متعودين عليها في الأفلام. وحاجة أخيرة قبل ما نخلص كلام عن قصة الفيلم، إن الفيلم مش بس زائد 18، الفيلم زائد 18 زائد 18. الفيلم مليان مشاهد عنيفة ومقززة ومتعبة نفسيا وبصريا، وطبعا لا ينصح بالمشاهدة العائلية. لحد هنا ده كان شرح الفيلم من غير حرق. لو لسه ما شفتش الفيلم ومش عايز حاجة تتحرق عليك ممكن تقف لحد هنا تشوف الفيلم وترجع تكمل الفيديو. يلا نفصص الفيلم مع بعض بقى، وهنمشي بنظام سؤال وجواب كده، ومن إجابة السؤال هنوصل للنظريات اللي طلعت على الفيلم ونحاول نفسرها. أول سؤال: هل الحفرة دي سجن؟ وهل اللي بيخشوه بمزاجهم ولا غصب عنهم؟ الإجابة إن هو فعلا سجن، بس بناء على الثلاث أشخاص اللي عرفنا أسباب دخولهم للسجن ممكن نستنتج إن دخول السجن ده كان اختياري مش إجباري، وده ما أظنش إن ناس كتير خدت بالها من الحتة دي. الثلاث شخصيات دول هم: أول شخصية هو بطل الفيلم بتاعنا واللي هو جورينج، اللي دخل السجن بكامل إرادته عشان ياخد دبلومة بعد ما يقعد 6 شهور وعشان يبطل تدخين. وتاني شخصية هي تريماجاسي، اللي دخل السجن برضه بإرادته بعد ما خيروه إن هو يقضي مدة عقوبته يا إما في السجن ده أو في مستشفى المجانين، وهو اللي اختار إن هو يدخل الحفرة. وتالت شخصية اللي هي موجري، اللي كانت شغالة في الإدارة لمدة 15 سنة وبعدين اختارت إنها تخش الحفرة بكامل إرادتها عشان تساعد الناس اللي جوه. فمن الثلاث شخصيات دول نستنتج إن دخول السجن سواء كنت مجرم أو عندك فضول هو بكامل إرادتك واختياري مش إجباري. وتاني سؤال وهو إيه هي قواعد الحفرة دي؟ زي ما قلنا إن في صينية بتنزل في ميعاد محدد كل يوم، بتعدي على كل الأدوار دور دور وبتقف في كل دور لمدة دقيقتين. القاعدة التانية هي إن الأدوار دي ترتيبها بيتغير بشكل عشوائي مع نهاية كل شهر. دول عرفناهم خلاص. في قاعدتين تانيين مهمين محتاجين إن احنا نعرفهم عشان هنحتاجهم بعد كده في آخر الحلقة إن شاء الله. أول واحدة فيهم إن ما ينفعش تسيب معاك أي أكل بعد ما الصينية تعدي الدور بتاعك. يعني لو خدت معاك مثلا تفاحة بعد ما الصينية تعدي الدور بتاعك وتنزل على الدور اللي بعده،
درجة حرارة الأوضة بترتفع بشكل كبير جدا لدرجة إنها تحولك رماد، أو بتنخفض بشكل كبير جدا لدرجة إنها تجمدك. دي أول حاجة محتاجين إن احنا نعرفها. تاني حاجة هي إن الصينية بتقف في الأدوار اللي فيها ناس عايشة بس، يعني لو الصينية نازلة في دور الناس اللي فيه ميتين ما بتقفش، تكمل نزول. ودول حاجتين مهمين افتكروهم عشان نحتاجهم في آخر الحلقة إن شاء الله. ونيجي لسؤال مهم بقى، ليه جورينج اختار إنه يفضل تحت وما يطلعش مع البنت لأول دور؟ بس مبدئيا قبل ما نجاوب على السؤال ده خلينا نتفق إن نهاية الفيلم مفتوحة، فده معناه إن أي إجابات أو نظريات تفسيرات للموضوع ده هي عبارة عن اجتهادات، وكل واحد بيفسر الموضوع زي ما هو عايز. تفسيري الشخصي للموضوع ده هو رقم واحد، إن مهمته انتهت بعد ما وصل الرسالة بأمان، والرسالة مش محتاجة حامل يبقى معاها، فهو ملوش دور بعد كده. ورقم اتنين، إن أعتقد إن هو مش هيقدر يعيش حياته تاني بشكل طبيعي لو خرج من الحفرة دي تاني، بعد ما خسر نفسه وخسر مبادئه وعمل حاجات ما كانش عمره يتخيل إنه يعملها، من أول الأكل لحد القتل. وزي ما شفنا في أول الفيلم إن جورينج ما كانش راضي ياكل بواقي الأكل اللي بتنزل لحد الدور 48، وكان مستغرب ومستحقر من اللي تريماجاسي بيعمله. بس كل ده اتغير بعد 3 أو 4 أيام، بعد ما بدأ يحس بخطر على حياته وإن لازم ياكل عشان يعيش. وفي ظرف مدة صغيرة تحول 180 درجة من شخص مثقف وواعي موضوعي بيحاول يحل كل حاجة بالحوار، ويحاول يقنع الدور اللي فوقيه والدور اللي تحته بإنهم ياكلوا على قدهم ويسيبوا باقي الأكل عشان الأكل يوصل لحد آخر أدوار. اتحول لشخص همجي وبياكل لا مؤاخذة زي الحيوانات وبيقف على الأكل. تصرفاته بقت شبيهة جدا لتصرفات تريماجاسي اللي كان لسه بيستحقره من مدة صغيرة. ولما صحوا الاتنين ولقوا نفسهم في الدور 171 ولقوا ان تريماجاسي مكتفه، حاول يقنعه بعقله ويقول له ان هم يقدروا يعيشوا من غير اكل وبميه بس لمده شهر، وانه مش محتاج يعمل اللي بيعمله فيه ده، وانه لو الموضوع كان معكوس عمره ما كان هيعمل فيه اللي تريماجاسي عمله فيه. بس اول ما جات له الفرصه وبقى له اليد العليا زي ما بيقولوا، ما ترددش لحظه انه يخلص عليه وينسى كل الكلام العقلاني اللي كان بيقوله من شويه. وهنا نستنتج ان الانسان عمره ما هيتاكد من قوه مبادئه الا لما يتعرض لاختبارات ومواقف صعبه يختبر بيها مبادئه دي. Es asqueroso. تعالوا بقى نسأل أهم سؤال وأهم تفسير في الفيلم وأكتر نقطة عليها جدال. لو ماسك الموبايل أو بتعمل أي حاجة سيب كل حاجة وتعال ركز معايا لمدة دقيقتين بس. مين هي الرسالة؟ وهل البنت دي حقيقية فعلا ولا كانت مهارة بتتوهم؟ تعالوا كده نتكلم في كام نقطة وهنستنتج منهم الإجابة إن شاء الله. أول حاجة هو القانون اللي بينص على إن ممنوع دخول أي طفل أقل من 16 سنة، وإن الإدارة بتشدد على الموضوع ده جدا، وإن مهاره زي ما عرفنا كانت داخلة السجن لوحدها ومن 10 شهور بس. فلو افترضنا ان هي خلفت البنت دي جوه السجن، فبالكتير المفروض يبقى عندها شهر او شهرين. تاني حاجة، هل منطقي ان في طفلة تقدر تعيش في مكان زي ده لمدة شهر واحد حتى؟ والاكتر من كده انهم لما يلاقوها تبقى شبه بكامل صحتها وبكامل براءتها ونظيفة جدا، تحس انها لسه مستحمية من نص ساعة. تالت حاجة، هي لو حقيقية وموجودة فعلا في الدور 333، طيب هي كانت مستنية حد ينقذها ليه؟ طب ما كده كانت تقدر تركب الصينية دي في أي وقت وتطلع لحد أي دور من غير مساعدة من جورينج. كده تبقى فكرة الرسالة ملهاش أي معنى. آخر حاجة واللي هنستنتج منها تفسير النهاية إن شاء الله، هي إن ليه لما بهارات خلى معاه طبق البناكوتا والصينية نزلت للدور اللي بعده 333، ليه درجة حرارة الأوضة ما اختلفتش، لا زادت ولا قلت؟ ده معناه إيه؟ معناه إن مفيش بنت أصلا، وإن كل اللي حصل بعد الدور 333 كان في خيال جورنج مش أكتر. طبعا هتقول لي طب ليه الصينية وقفت في الدور ده؟ احنا اتفقنا إن الصينية ما بتقفش غير في الدور اللي فيه أحياء. بافتراض إن البنت مش موجودة، مش كانت المفروض الصينية ما تقفش أصلا؟ أرد عليك وأقول لك عيب عليك يا معلم، احنا لسه متفقين إن كل اللي حصل من بعد الدور 333 هو في خيال جورنج بس. الدور 333 هو آخر دور في الحفرة، آخر زنزانة في كل اللعبة دي. تقول لي لسه مش مقتنع أكتر، اقنعني أكتر من كده. أقول لك من عناية الاتنين يا باشا. ركز معايا تاني. في مشهد في الدقيقة 37 في الفيلم في مطبخ اللي بيمثل إدارة السجن، بنشوف إن مدير السجن أو اللي هنعتبره مدير السجن يعني بيزعق في كل الموجودين عشان لقى شعراية في طبق من الأطباق. الطبق ده كان طبق إيه بالظبط؟ كان طبق البناكوتا. طب ده معناه إيه؟ معناه إن طبق البناكوتا فعلا هو اللي طلع لحد أول دور مش البنت، وإن فعلا الرسالة وصلت بس ما عملتش التغيير اللي كان منتظر منها. حاجة كمان برضو إن آخر مشهد لبهارات في الفيلم في الدور 333 شفناه وهو بيصحي جورنج وبيقول له إن البنت هي الرسالة،
وبعدين بنكتشف إن جورينج كان بيحلم جوه الحلم، حتى كده فيلم انسبشن. يعني جورينج كان بيحلم جوه الحلم إن بهارات جه بيقول له إن البنت هي رسالة، وبعدين بيصحى ويكتشف إن البنت هي رسالة. من هنا برضو ممكن نستنتج إن كل اللي حصل بعد الدور 333 كان مجرد حلم لجورينج. زي ما شفنا بعد وصول بهارات وجورينج للدور 333 كانوا الاثنين مصابين إصابات خطيرة جدا، واعتقد ان اصابات جورينج كانت اخطر من اصابات بهارات. فاللي خلى بهارات يموت من اصابته دي ضروري كان المفروض جورينج يموت برضه نتيجة اصابته. ومن هنا بنستنتج انه الحمد لله مفيش حاجة بعد الدور 333 وان البنت مش حقيقية وان ميهارو كانت بتتوهم طول الفيلم. وده كان كل اللي عندي عن فيلم ذا بلاتفورم. اتمنى اكون شرحت كل حاجة وما نسيتش حاجة مهمة، ولو نسيت حاجة يا ريت تفكروني بيها في الكومنتات ونتناقش فيها مع بعض. هناك 3 أنواع من البشر، من هم بالأعلى ومن هم بالأسفل ومن يسقطون. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ولو عجبتكم اعملوا لايك وشير، ولو لسه مش عامل سبسكرايب يا ريت تعمل سبسكرايب. كان معاكم محمد الفيشاوي، أشوفكم في حلقة جاية إن شاء الله. السلام عليكم. Hay 3 clases de personas: los de arriba, los de abajo, los que caen.